ها okay، هيدي جديدة فتحتيها هلا. okay بس يلا ايه هلا هودي ايه معقمت. ليك قديش هن كبار، لانه كبار ممكن يفقعوا، بدنا نشك الاخف ضغطا. يعني انت هلا العرق اللي بيكون الكبير بدنا، لا الفيديوهات رح نبعث لك الفيديوهات هلا على فورا. انا باخذ اسبرين على فكرة كمان. تفلحي ايدك، بدنا نلقط العرق لانه العرق بيزلق مثل الدودة شوي شوي بس. okay يلا نلقط العرق مثل ما قلت لك، نلقطه بنكمشه لانه بيزلق مثل الدودة. اها هيك افتحي قبل ما تشدي بتفتحي، مش هيك نفتح، مش هيك نلقط من هون. اليوم حروح اليوم المستشفى تبعي عليكم، حروح فيها اصابه عمل. بفتح وبسكر. حطي الخزق لفوق. اها بترفعيها سهم. okay نشد، لا مش هيك مش هيك مش هيك، اصابعك ها ليك ليك، انا كيف علمتك بشكل فني. ها هيك بدنا، لانه تقدر تسيطر على اصبعي اني انا شك فيك. هيدا في هيدا بس باصابيع اثنين فوقاني من فوق، والاصابيع اثنين مش هيك. لكن خلص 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 لا خلص.